جمعنا في هذا المجلس الحمد لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الذين يؤمنون ولقد أرسلنا رحمتك الرحيم بسم الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد والذين الموت أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت ذكرك قربنا الله تعالى قربك فاعلموا أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أيها لا إله إلا الله. أيها سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا لا إله إلا الله. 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 لا إله لا إله إلا الله. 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 سيدنا محمد رسول الله.
Bismillahirrahmanirrahim.